الناس اللي عندهم اكثر من 1000 متابع في تيك توك، راه عندكم الحق انكم تبيعوا ال product، يعني affiliate product، تخدموا عليهم، كتاخذوا واحد ال commission ديال من 10 حتى ل 25. الحساب ديالك كيكون كيحترم الشروط والمعايير، ما تكونش كدير تعليقات سلبية و bla bla bla. تدخل تخدم في التيك توك، ماشي تدخل تبقى حاضي عباد الله. غدير الفلوس، يعني 1000 درهم في النهار تجيبها. الناس اللي محترفين راه كيجيبوا 10000 درهم، 11000 درهم، لان ال commission على حسب انت ال product اللي كدير كتوصل 18، 10. انا نعطيكم مثال ال commission اللي عاطيني هنايا، واخا انا هادشي ما كنديروش، نقدر نديرو نجربو معاكم الا كانت شي حاجة عجباني. بحال دابا هنا عندي 4 اورو، غيعطيوني 4 اورو. غنشوفو الاولانيين شحال غيعطيونا. زيد ورينا هادشي. اوكي، هنا 2 اورو، هنا 1 اورو، انت غادي. هاد ال casque هذا اورو 39 الا بعتو، كاميرا 8 اورو، المهم توني 5 اورو. المهم وانت غادي كتجمع كتجمع يعني.